الو، ازيك يا نادي؟ مجدي ازيك؟ انت كنت فين؟ ايه الغيبه الطويله دي؟ معلش تاخرت عليكم في الاتصال، كنت مشغول شويه عشان ريم كانت تعبانه. يا خبر، مالها ريم؟ كويسه ولا ايه؟ لا ما تقلقيش، هي كويسه دلوقتي. جمانه كويسه؟ جمانه كويسه الحمد لله، هي بس زهقانه شويه. انا كنت ناوي اخرجها النهارده. بصي يا نادي، انا عارف اني هضغط عليكي في الطلب ده، بس انا عايزكم ما تخرجوش من الاوتيل خالص، ولو قدرتي ما تخرجوش من الاوضه يبقى احسن، لحد ما اكلمك اقولك هتعملي ايه بالظبط. طيب حاضر، بس فهمني في ايه. مفيش، اعملي اللي بقولك عليه وبس. طيب، طب خد شو، ما انا كانت عايزه تسلم عليك. هاتيها. ايوه بابي، وحشتني قوي. وانت كمان يا حبيبتي وحشتيني قوي. طمنيني عليكي، انت كويسه؟ بتاكلي كويس؟ بتنامي كويس؟ ما تقلقش انا كويسه، انت وريم وحشتوني قوي. معلش يا حبيبتي، كلها كام يوم ونجي عندكم. ياه، كام يوم؟ معلش يا روحي، خلي بالك من نفسك ومن طنط ناديه. ماشي؟ حاضر يا بابي، كنت عايزه اكلم ريم. يا حبيبتي ريم نايمه، اول ما تصحى هنكلمكوا تاني. اديني طنط ناديه. ايوه يا مجدي. ايوه يا ناديه، أرجوك اعملي زي ما فهمتك، أوكي؟ وخليكي جاهزة عشان ممكن في أي وقت تتنقلوا لمكان تاني أأمن. حاضر. خلي بالكم من نفسكم. حاضر. سلام. يا جمانة، أنت لسه ما أكلتيش؟ يلا يا جمانة كلي عشان تخش تنامي. أنت ليه عاوزاني أنام بدري كده؟ لسه بدري قوي، وبعدين أنا مستنية فيلم. فيلم؟ لا فيلم إيه؟ ما ينفعش تشوفي فيلم دلوقتي. بيشوفيه بكرة في الإعادة، أكيد هيتعاد بكرة. اسمعي الكلام يا زوزو، يلا مدي ايدك وكلي يا حبيبتي عشان خاطري. يلا. حاضر. الو. هي نادية، ايه الاخبار؟ نامت؟ لا. ده بابي؟ لا حبيبتي. وبعدين بقى، انا مش قلت لك لازم تنام؟ طب اعمل ايه بس؟ انا عملت اللي احنا اتفقنا عليه. ما انت عارف جمانة بتقعد تفرك طول النهار وما بتقعدش. يلا يا نادية، مفيش وقت للدلع ده. لازم تنام عشان ما تعملكوش مشاكل لما تنقلوا في المكان التاني. حاضر حاضر حاضر. يلا هرجع اكلمك تاني. يلا سلام. مجدي، مجدي بك شي؟ لا ابدا، بس مش عايز حاجة تحصل تغير كل التخطيط اللي في دماغي. ما تتلهم، إن شاء الله كل شيء بيكون مثل ما أنت بدك. إن شاء الله. خلاص ماشي؟ إذا بتحب أجل المشوار ليوم تاني. لا لا طبعاً لازم تروح، بس أنا لسه شايف إنك تفضلي هناك لحد ما أخلص كل حاجة وأجيلك. لا، لأنه نحن مثل ما أخذنا القرار نبلش مع بعض لازم نكمل مع بعض، ما هيك؟ ربنا يخليك لي. يلا.